شوفوا الكتاب اللي ولا لي ادمان. على بالكم انا كي دخلت l'entrepreneuriat، donc لازم عليا بزاف اعمال نسيرهم، بزاف les rendez-vous، بزاف قوانين لازم نعرفهم. لقيت روحي لازم نتعلم فنون القياده، لازم نتعلم كيفاش نجيري هادو كاع، ولازم عليا نعرف القانون. ما la source الاولانية كاع اللي بديت بها هي الكتاب تاع امير، mais réellement والله يعطيه الصحه. شوفوا نقرا لكم هذه برك. قال لك كانت رسالة من سيده خمسينيه، قال لك وقعت عقد كراء محل صغير، المالك قال لها نكتب عام ونجدد كل سنه، بصح à la fin قال كتب يجوز للمالك انهاء العقد دون انذار عند اي مخالفه. بعد 6 اشهر حاوزها بحجة انها تاخرت يوما واحدا عن الدفع. Et là c'est très important انه الانسان يعرف القوانين مهما كانت. والله غير je veux remercier، نشكرك امير على هذا الكتاب.